إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نشرح منصة رين. قبل البدء في شرح منصة رين خلونا نتكلم عن أهم 3 مزايا أو نذكر أهم 3 مزايا في منصة رين. 1. منصة رين تعتبر أول منصة خليجية مرخصة من قبل مصرف البحرين المركزي، ويعتبر مقرها في مملكة البحرين. 2. منصة رين تعتبر منصة سهلة الاستخدام بشكل كبير جدا. 3. الأمان، ولما أقول الأمان أو أستند عليها بأني أقول أنها منصة آمنة بيكون أنها منصة مرخصة في أحد دول الخليج. فهذه أهم 3 مزايا ممكن تذكر في المقدمة عن منصة رين. طبعا منصة رين تدعم دول الخليج، السعودية والإمارات وعمان والكويت، وتدعم كل عملة محلية للدولة نفسها. فعلى سبيل المثال في الكويت تدعم الدينار الكويتي، وفي السعودية تدعم الريال السعودي، وهكذا. رين فيها 6 عملات حاليا، في السابق كانت فقط 4 عملات، الآن زادوا عملتين وصارت 6 عملات رقمية تدعمها منصة رين، وأتوقع كذلك أن في المستقبل راح تزيد عدد العملات. العملات اللي تدعمها منصة رين هي بيتكوين، إيثيريوم، لايت كوين، وريبل، ومؤخرا تم إضافة لينك، وكذلك عملة أخرى اللي هي اليو اس دي تي، واللي كنت أتمنى من زمان أنها تكون موجودة. أخيرا عملوها منصة رين وخلوها موجودة في المنصة. الآن خلونا ننتقل إلى الشرح العملي وشرح تطبيق منصة رين. في البداية تطبيق منصة رين راح تلقاه موجود سواء تليفونك آيفون أو جالكسي، راح تلقاها على النظامين متوفرة، وراح تلقى روابط التحميل أسفل هذا الفيديو، ممكن تضغط وتحملها بشكل مباشر. في البداية لما تدخل على حساب، لما تحمل منصة رين يتطلب منك التسجيل، والتسجيل معروف يعني لابد أن يكون عندك إيميل وباسورد، تسجل في المنصة وتوثق إيميلك. الإيميل لازم يكون إيميل حقيقي، إيميل أنت تملكه، ومن ثم ننتقل إلى الخطوة اللي بعدها. الخطوة اللي بعدها لما تدخل وتوثق إيميلك وتوثق رقم الهاتف راح يطلب منك هذه الشغلة. لو تدخل على التطبيق مباشرة راح يقولك تماشيا مع المعايير التنظيمية يجب علينا جمع معلومات إضافية حول جميع الحسابات. المقصد فيها اللي هو التعرف على العميل أو KYC، وهذا الشيء للي يتداول في المنصات الأخرى يعلم شيء لابد منه وضروري ولازم تعمله، اللي هو توثيق حسابك. المسألة بسيطة جدا، تضغط على خانة استمر هذه وتفتح وياك خطوات، تمشي على الخطوات بشكل كامل، وبالنهاية راح يتم التوثيق. أنا توثق حسابي، يعني عملت حساب جديد لهذا الشرح تحديدا، وتوثق خلال أقل من 24 ساعة، يمكن خلال 20 ساعة أو 21 ساعة، وتم إرسال لي إيميل بأن تم التحقق من الحساب. طيب شنو الخطوات اللي هم يطلبونها أو شنو الأمور اللي تتطلب لإنشاء أو لتوثيق حسابك؟ 1. يكون معاك مثلا، بتكلم بالكويت، تكون معاك البطاقة المدنية والجواز، وكذلك راح يتطلب منك بعض المعلومات مثل الدخل، هل أنت موظف، هل أنت طالب، كم دخلك الشهري، متوسط دخلك الشهري، وهذه كلها معلومات طبعا تعتبر سرية في المنصة، يعني المعلومات اللي أنت تسجلها ما حد يطلع عليها إلا المنصة نفسها، وهي أمور يعني لابد منها، يعني شغلة ضرورية انك تعملها. فتتبع الخطوات. يمكن اصعب خطوة البعض يشوف انها صعبة اللي هي كشف الحساب البنكي، لان من ضمن الخطوات راح يطلب منك كشف حساب بنكي. كشف الحساب البنكي ما يحتاج انك تروح البنك ولا يحتاج انك تتحرك من مكانك، مجرد ما تدخل على تطبيق البنك الخاص فيك، وكل تطبيقات البنوك اتوقع في جميع انحاء العالم تعطيك الان كشف حساب بصيغة PDF. الصيغة هذه او الملف هذا لما تحمله من ابلكيشن البنك ارفعه الى منصة رين. هذه هي عملية التوثيق. في النهاية راح يعطيك ان شكرا لك ويديك العلامة الخضراء، هذه معناتها ان انت ارسلت كل بياناتك، انتظر فقط ايميل منهم يقول لك تم توثيق حسابك. ومثل ما قلت لكم عن تجربة شخصية لهذا الشرح، عملية التحقق لاني رفعت جميع المستندات بشكل سريع، عملية التحقق ما اخذت معي اكثر من 24 ساعة، يعني اقل من 24 ساعة، تقريبا 20 الى 21 ساعة تم التحقق من الحساب. فهذه هي خطوات التوثيق ولا بد انك تعملها. يعني انا ادري انه ممكن في ناس تسالني الان ممكن ما اسويها ولا لا، بد انك تسويها عشان تستخدمها. ومنصة رين اللي يسال كذلك بخصوص البنوك وما البنوك، اتوقع بنسبة 90% الى 95% تدعم جميع بنوك دول الخليج، يعني اتوقع، وانا ماني متاكد بنسبه 100% ولكن بنسبه 90 ل 95%. فهذا السؤال اللي اعطيت اجابته بشكل مبكر. الان بعد ما عملت عمليه التسجيل والتوثيق وامورك الان كلها تمام، في شغله مهمه اللي ابيها منك. اول شيء خلينا نتكلم طرق الشراء، شلون اشتري من منصه رين. منصه رين تقدر تشتري منها اما عن طريق البطاقه الائتمانيه اللي هي الفيزا والماستر كارد، او عن طريق التحويل البنكي، يعني تحول من حسابك البنكي في دولتك الى حساب منصه رين، او عن طريق كينت او مدى. كنت بالكويت يعرفون معاي اللي بالكويت شو المقصد بكلمة كنت، اللي هو الشراء عن طريق بطاقة البنك العادية، وكذلك في السعودية يوجد مدى.
نفس فكرة كنت. هذه هي طرق الشراء من منصة رين. أما مسألة البيع والتحويل وسحب الفلوس من منصة رين فعن طريق التحويل البنكي فقط، يعني تحول من حسابك في رين إلى حسابك البنكي في دولتك اللي أنت موجود فيها. فهذه هي طرق الشراء والبيع من منصة رين. ومثل ما قلنا منصة رين ضم 6 عملات في الوقت الراهن. أول شيء، أول خطوة أبيك تسويها أنك تضيف حسابك البنكي في منصة رين أو في حسابك في منصة رين. شلون تضيفه؟ بعطيك الخطوات بشكل سهل. شلون تضيفه؟ تروح للخيار اللي تحت اللي مكتوب عليه شخصي، ومن ثم تختار خيار طرق الدفع اللي موضحة أمامك، ومن ثم راح يطلع وياك الخيارين هذول، حسابات بنكية أو بطاقات. الفكرة من بطاقات اللي هي بطاقات الفيزا، إذا كان عندك أكثر من فيزا تضيف بطاقات الفيزا كلها اللي عندك إذا حاب تضيفها. وفي الخانة العلوية تضيف حسابات البنك. في الغالب البعض يملك أكثر من حساب بنكي في أكثر من بنك، على سبيل المثال تقدر تضيف حساباتك البنكية جميعها، ما عندك أي مشكلة، لكن لابد أن حسابك البنكي يكون باسمك. يعني في مشكلة ما ودي أن أحد يقع فيها، اللي هي لا تضيف أو لا تحول من حساب بنكي مو باسمك، يعني حساب أبوك، حساب أخوك، صديق، أيا كان، لا تحول من حساب مو باسمك إلى حسابك في رين. لابد أن الحساب اللي راح تحول منه حساب باسمك أنت. طريقة الإضافة تروح على إضافة حساب مصرفي، ومن ثم تبدأ بإجراء إضافة الحساب. طبعا يطلع منك الآيبان، والآيبان اللي هو رقم حسابك في البنك، وتتبع الخطوات ويتم إضافة حسابك البنكي بشكل سريع جدا. فهذه هي فكرة إضافة حسابك البنكي. فمثل ما قلت لكم هذه طريقة إضافة حسابك البنكي. أما إضافة بطاقة تقدر تنزل الخانة اللي تحت وتضيف البطاقة وأمورك كلها تمام. نجي إلى القائمة اللي بالأسفل بشكل سريع. القائمة اللي بالأسفل عندك الأسعار، وهو واضح جدا أنه يعطيك أسعار العملات اللي موجودة في منصة رين حاليا. الخانة الثانية اللي هي الحسابات، لو تضغط عليها هي بالعربي محفظتك في منصة رين، مثل ما تشوفون أمامكم هي محفظتك في منصة رين، موجودة فيها كل العملات اللي موجودة في منصة رين. في عملة راح تلقاها موجودة إضافية اللي هي عملتك المحلية. فعلى سبيل المثال أنا بالكويت راح تلقون عندي مضاف حساب أو عملة KWD، وهي مقصد فيها الدينار الكويتي. يعني أنا أقدر إني أشحن حسابي في رين بالدينار الكويتي بعيدا عن العملات الرقمية. يعني ممكن أخلي فيه دينار كويتي، أوكي، عشان فيما بعد ممكن أشتري بيتكوين، أشتري إثيريوم، غيره من العملات اللي موجودة. فمباشرة أعمل عملية الشراء بدل لا أنطر التحويل. وأنتم فاهمين التحويل البنكي يأخذ عدد أيام عمل، في الغالب 4 أيام عمل وأقل، يعني من 1 إلى 4 أيام عمل. أما بالنسبة للخانة الثالثة الشخصي فهي الإعدادات اللي هو مظهر الابليكيشن، الباسورد، بياناتك وغيره. فهذا هو التطبيق بشكل مختصر جدا. أنا صراحة أحب التطبيقات اللي تكون مختصرة وتعطيك اللي أنت تبيه وخلاص. الأمور الزايدة أو اللي ما تستخدم ما أتوقع أنها حتكون حلوة ولا تكون موجودة يعني. فهذه هي الفكرة، هذه هي فكرة التطبيق. الآن ندخل على جزئية الشراء. شلون ممكن أشتري؟ الشراء عندك يا صديقي طريقتين مختلفات. أول طريقة اللي هي أنك تشحن حسابك بعملتك المحلية. يعني أنا بالكويت عندي العملة المحلية اللي هي الدينار، ممكن أشحن حسابي دينار ومن ثم أحول هذا الدينار إلى أحد العملات الرقمية اللي موجودة في رين. شلون إذا بشحن حسابي بالدينار؟ تروح على الخيار الأخير اللي هو حساب عملتك المحلية، تضغط عليها راح يظهر وياك أحد الخيارين هذه، إيداع وسحب. طبعا الموضوع واضح. إيداع أنك بتحول من حسابك البنكي إلى حسابك في رين. سحب العكس، انك بتسحب من رين الى حسابك البنكي. فحنا الان في الايداع، نضغط على ايداع. لما ضغطت على ايداع قاعد يقول لي كم المبلغ اللي انت تبي تحطه في حسابك في رين. على سبيل المثال انا بحط 100 دينار، احنا ناخذها كمثال يعني. ومن ثم تضغط استمر الموجودة بالأسفل. ظهرت وياكم هذه التفاصيل. مثل ما تشوفون الخانة الأولى قاعد يقول لي لازم ان الحوالة رين، قاعد يقول لك لازم الحوالة تجي من هذا الحساب اللي هو باسمي اللي أنا أصلا ضفته في رين. هذه نقطة خذوها بعين الاعتبار. وبعدين تجي وياك البيانات التفصيلية اللي تطلع أمامك. في نقطة الرسوم مكتوم متغيرة، لو تضغط عليها الآن، تضغط على علامة الاستفهام اللي بجانب كلمة الرسوم، تظهر وياك هذه الرسالة. رين توضح لك نقطة أن عمليات التحويل البنكية تكون عليها رسوم في الغالب. برين تقول لك أي رسوم أنا ما راح أتحملها، أنت تتحملها. عموما هذه النقطة أنت تتأكد فيها مع بنكك. يعني تروح البنك وتسأله بنكك عملية التحويل إذا أنا بحول إلى البحرين كم بتكلف، هل في عليها رسوم أو غيرها. فهذه نقطة يعني حاب إني أنوه عليها. ومن ثم يجيك الخانة الأخيرة اللي هي مثل موافقة على الشروط أو غيرها. أتعهد إني أنا أحول الحوالة من حسابي هذا اللي أنا محدده أصلا، فأفعله. بعدين نضغط على الحصول على التعليمات. ومن ثم ظهرت وياك هذه البيانات. هذه هي البيانات اللي تحولها إلى رين. طبعا شلون طريقة التحويل هذه يرجع إلى بنكك أنت وتطبيق بنكك وشلون استخدامه، بس هذه هي البيانات اللي أنت تحتاجها: اسم المستلم
وعنوان المستلم وايبان ورقم الحساب واسم البنك، والامور كلها او البيانات كلها اللي انت تحتاجها موجوده في هذه الحساب. فتاخذ هذه البيانات وتتم عمليه التحويل. هذا الان احنا شرحنا شلون ممكن تشحن حسابك بالدينار الكويتي او بعملتك المحليه داخل منصه رين. الان ننتقل الى الخطوه اللي بعدها، شلون ممكن اشتري مباشره عن طريق الفيزا او عن طريق الكريدت احد العملات الرقميه. يعني انا ما ابي اشحن دينار كويتي، انا مثلا بشتري USDT مباشره. شلون ممكن اشتري USDT؟ بكل سهوله تروح للعمله اللي انت تبيها، على سبيل المثال USDT، انا بختار USDT، تضغط على USDT يطلع لك احد الخيارين هذول، شراء او بيع. احنا الان في جزئيه الشراء، تضغط على شراء ومن ثم يظهر وياك هذه العمليه. الان يقول لك كم تبي تشحن حسابك. اول شيء USDT اللي هو الدولار الرقمي، يعني 1 USDT يعادل $1. فعشان اللي مو عارف المعلومه هذه نقولها بشكل مختصر. الان لازم اكتب انا كم باشحن حسابي بالدينار، فانا مثلا 100 دينار راح اكتب 100 دينار. تمام. بالاسفل معطيك عمليه سعر الواحد USDT كم يعادل، راح يعادل 305 فلوس. هذا اللي ظاهر امامي. ومن ثم تحت بالاسفل طريقه الدفع اللي راح تسوي، اللي راح تشتري فيها، في اكثر من طريقه. لو نروح نضغط عليها تفتح وياك هذه قناه اللي امامك الان. الخانات انا عندي مثلا بالكويت كنت اقدر اشتري عن طريق كنت مباشره، او اقدر اشتري عن طريق الفيزا اللي انا ضايفها، او اقدر اشتري من حساب KWD اللي هو عمله الدينار الكويتي، اللي هو قبل شوي اللي شرحناه. لو انا كنت شاحن حسابي كان قدرت اني احول من الدينار الكويتي مثلا اللي برين الى USDT. انا طبعا ما شحنته قبل شوي، ولكن علمتكم او شرحت لكم الطريقه. الان ممكن اشتري عن طريق كنت مباشره. خلونا نستخدم كنت وقيسوا على هذا مدى مثلا في السعوديه. تمام. لو ضغطت على كنت يظهر امامي هذه الطريقه، معطيني الحد الاسبوعي. انا لي حد اسبوعي 1500 دينار كويتي. طبعا مساله الحد اللي بيرفع هذا الحد يقدر يرفعه بانه لو تضغط على علامه الاستفهام اللي جنب الحد الاسبوعي، شوفوا هم كاتبين لكم انه ممكن ترسل لي هذا الايميل بعض المستندات الاضافيه وبعض الطلبات الاضافيه عشان يرفعوا لك الحد. يعني في امكانيه انه ممكن ترفع الحد للي محتاجه. الان اخترت خيار الشراء عن طريق كنت، تضغط على استمرار. عمليه الشراء من خلال كنت او من خلال الفيزا ياخذ عليك 4%. يعني هذه رسوم البطاقات معلوم تماما ان رسومها دائما تكون نسبيا عاليه، وهذا ما تكون من المنصات، تكون من يعني البطاقات نفسها رسومها تكون عاليه. فالمهم انه 4%. فهو كاتب لي الان راح ادفع 4 دنانير كرسوم. يعني بالعربي المبلغ اللي راح اشتري فيه ما يعادل 96 دينار. انت لو رحت للرسوم ضغطت على علامه الاستفهام مكتوبه امامك الرسوم 4%. الحد الادنى للرسوم هو نص دينار. يعني لو كانت 4% اقل من نص دينار هم راح يرفعونها اوتوماتيك الى نص دينار. وصلت لكم المعلومه؟ وبس. وهذه هي التفاصيل. ثم اضغط على تاكيد وراح يفتح وياي صفحه كنت اللي بالكويت طبعا كلكم تعرفونها. فهذه صفحه كنت. الان ممكن ادفع مباشره، راح تكون العمله في حسابي. طيب لما يجيني شخص الان ويقول انا ابي ابيع، يعني الان انا ابي اسحب فلوسي من منصه رين، يقول انا ابي اسحب فلوسي من منصه رين، وعلى سبيل المثال خلونا نقول ان في الحساب USDT. تمام. فخلونا ندخل على USDT مثلا ونضغط على كلمة بيع. المفروض انك تحول حسابك USDT او عملة USDT الى حساب KWD اللي هو يعني تحوله الى عملة KWD، احولها لعملتي انا المحلية. تمام. ومن ثم راح تجدها في العملة المحلية عندك وتدخل عليها. يعني المفروض الآن أنا لو بعت كان المفروض الآن عندي الآن كعملة بعملتي بالكويت، تضغط على عملية السحب تفتح وياك هذه التفاصيل، وراح يتم السحب عن طريق أحد البنوك أو حساباتك البنكية اللي أنت ضايفها في رين. هذه هي الإجراء. ونفس الموضوع كم تستغرق عملية السحب كما هو مذكور في رين طبعا من يوم إلى 4 أيام عمل. فهذه هي منصة رين بكل بساطة وبكل يعني سهولة. صراحة المنصة ما هي معقدة. أنت في عملية إذا كانت أول مرة تستخدم منصة وغيره وحبيت تشتري أو حبيت تبيع، ممكن تستخدم في البداية مبلغ بسيط للتجربة وتشوف على أساس تتفادى أي خطأ. وفي شغلة أخرى، منصة رين فيها دعم باللغة العربية، إما عن طريق البريد الإلكتروني أو عن طريق اللايف شات أو الدردشة المباشرة من خلال الابليكيشن. شلون ممكن تلقى الدعم الفني أو تتواصل مع الدعم الفني؟ تروح على خيار شخصي اللي موجود بالأسفل، ومن ثم تنزل بالأسفل وتروح إلى اتصل بنا، الخيار اللي موضح أمامك. تفتح وياك هذه الخيارات، يعطيك إما
عن طريق الدردشة أو عن طريق البريد الإلكتروني، أنت ممكن عاد تختار الأنسب لك. الدردشة هي السريعة، مثلا تضغط على دردشة فيفتح وياك لايف شات أو دردشة حية مع المنصة، تتواصل معهم لو كان في إشكالية حاصلة أو تحتاج إلى أي استفسار أو غيره، تقدر تتأكد منها بشكل سريع جدا. الآن بتكلم عن نقطة مهمة جدا، ألا وهي شلون أتأكد. لو يجيني شخص ويسألني يقول لي شلون أتأكد أن منصة رين هي منصة مرخصة فعلا، يعني شلون أتأكد من هذا الموضوع؟ هذا حق لكل شخص أنه يتأكد بكل سهولة. تدخل على موقع مصرف البحرين المركزي، وعلى فكرة هذا الموقع الرسمي لمملكة البحرين، للمصرف المركزي طبعا احنا نتكلم، اللي هو البنك المركزي البحريني. تدخل عليه وتروح على دليل الترخيص وتضغط عليه، ومن ثم تفتح وياك هذه الصفحة. تروح إلى الخيار الأول تختار كابيتال ماركت هذه، ومن ثم تروح للخيار الآخر وتختار الخيار اللي هو كريبت أسيت 3، اختار اللي هو قبل الأخير مثل ما موضح أمامك، ومن ثم تختار في الخيار الأخير. تطلع لك خيارات، يعني ما تطلع لك خيارات، يطلع لك رين فقط حاليا. تضغط على رين وتضغط على العلامة الحمراء هذه اللي هو عرض التقرير، راح تشوف أن الترخيص ظهر أمامك أو بيانات شركة رين لدى المصرف البحرين المركزي موجودة أمامك. هذه البيانات أو ترخيص منصة رين. وكذلك لو تدخل على موقع منصة رين راح تلقى هم طبعا واضعين مقالة عارضين فيها تراخيصهم وغيرها. فهذا الموضوع تقدر أنت تتأكد منه قبل ما تستخدم المنصة أصلا. فهذه السبب اللي خلاني مثلا أقول أن منصة رين آمنة، لهذا السبب. يعني علمنا وين مقرها، وين مكانها، وين ترخيصها، عشان هذه النقطة أنا ذكرت جزئية الأمان. وبس هذا كل ما يخص منصة رين. أتمنى أني شرحتها بشكل سريع، وأتمنى أني شرحتها بشكل بسيط جدا وفهمت عليه الشرح. يعطيكم ألف عافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رين عندهم عرض لفترة محدودة حاليا. لو سجلت في الفترة الحالية في منصة رين راح تأخذ $20 من عملة بيتكوين إن شاء الله. راح تلقى $20 أو الهدية المقدمة من رين في حسابك خلال 3 أيام عمل من وقت إكمال تسجيلك. هذا العرض لفترة محدودة، وإن شاء الله أنكم تستفيدون منه.